السلام عليكم اخوان، شلون الصحة، شلون الاحوال؟ اخوكم بشير المسلماني من مدينة كربلاء المقدسة. طبعا كلكم اغلبيتكم قام يتابعني وقام يعني جرب المنتجات مالتي، والكل الف الحمد لله والشكر اشتغل عندها، ولا 1% اشتكى من العلاج مالتي. لو اكو خطأ، اكو صارت اخطاء بسيطة كلش، يمكن 1 او 2، زين، والواحد والاثنين يعني واحد منهم اني ما مقتنع، اعتقد يمكن كان الله اعلم، ما اريد اقول غير شيء، وواحد لا حمامه هو منتهي، يعني خو مو انا عندي يعني منقذ الارواح ما يخالف قلنا زين، بس اذا حمام منتهي يعني هو انت تاركه فد اسبوع 10 ايام بالمرض وماخذه هواي منتهي، يعني شو اسوي لك؟ يعني اللي اقدر عليه هذا اللي اقدر عليه. فاغلبيه 99% من اللي اخذوا من عندي، اريد اضبط النسبه من فضل الله كلهم okay، والكل تتابع الفيديو والكل قاعد يشوفني ايش دا اسولف. اللي اذا انا كلامي مو صح خلي يعلق يقول يابا انت مو صح كلامك، زين. كلها اخذت من عندي، والفيديوهات اللي انا يعني ما يصير انشر لكم الفيديوهات اللي هم يدزوا لي اياها، راح تقولوا مثلا هذا هو متفق وياهم او كذا، فاغلبهم اقول لهم انتم نشروا، يقول نستحي كذا، يابا يعني شلون يتوثق العلاج، شلون هاي مصداقيتي، يعني هذا المهم. بس اغلب العراق يعني اخذ من عندي، والكل جرب المنتوج مالتي. عندنا هذا الكبسول، هذا مكمل غذائي نشرت عنه وسولفت لكم عليه. هذا مكمل غذائي، الفرخة يعني الحجم مالتها يخليه دبل، يعني وراويتكم التصوير الفرخات مالاتي ما شاء الله صلوات على محمد. بهاي الاجواء طلعت فرخة، وفرخة يعني تبكي من فضل الله. فهذني نوعيتين كبسول، نوعية مكمل غذائي هذا، ونوعية كالسيوم. هذا نعطي كل 3 ايام كبسولة للفرخة، يعني مو من هي لحم، شوية من تكبر تقدر تبلع الكبسولة. انت شوف حلقها كبر، تبللها هيك بحلقك وتدحسها بحلقها، تقدر يعني تبلعها. زين، من هذا العمر تبلش كل 3 ايام تبلعها كبسولة. ثاني يوم شو تبلعه؟ تبلعه هذا الكالسيوم، هذا الكالسيوم، لأن هذا الحجم من يزداد على مفاصل مو مال حجمه، مو مال يعني الضخامة مالته، فنعطي كالسيوم حتى المفاصل والحجم ينمى سوا، يقوى سوا. زين، يصير عندك جسم متكامل، ما يصير عندك جسم بمفاصل يعني ما تحمل. يعني شو واحد سمين ومفاصله يعني مال انسان طبيعي ما تحمله، تقوم توجعه او يعني ما تقاوم. المهم يعني انا مو هي هاي بهالادق، يعني اريد اوصل لك الفكره، يعني لازم نعطي هذا وثاني يوم نعطي كالسيوم حتى البناء يصير صحيح، حتى اكون دقيق وياك. فبصراحه هذني مكلفات، هذني مكلفات، هذا ب10,000 دينار وهذا ب15,000 دينار. انا ايش سويت؟ خبطتهن ذني اثنيناتهن وضفت لهن اعشاب مقويات، طلعت لكم هذا الكبسول. هن نتيجة هذني وأعشاب مقويات وفيتامينات ب10,000 دينار واحدة. ذني شوية مكلفات يعني. زين، ولو أنا ذني مجربهن، وهذا هسه بادي بي هم قاعد أجرب، وهم الحمد لله والشكر ماشية، بس حتى أقلل لكم الكلفة. هذا خليط مال ذني نفس الشيء، زين، ب10,000 دينار، 100 كبسولة ب10,000 دينار، يعني كومة تطلع لك فرخات كل 3 أيام كبسولة واحدة. هذا بينما ذاك لا، كل 3 أيام كبسولة وثاني يوم تعطي من هذا. هم الإجراء أسهل، مرة واحدة تعطي كل 3 أيام مو مرتين، وهم سعره أقل. انتو بعد المخيرين تريدون ذني تريدون كله موجود عندي من فضل الله. فذني انتهينا من عندي. نجي على الشيء اللي الكل تدوره والكل محتاجته. وحارت وتعبت وضاجت وملت. زين، جبنا لكم قطرة تنفسية ومال عين، يعني هم الحلق وهم للعين، للثنين جبارة. لكن هاي جربتها أنا على طيوري، بس أريد أجربها بنشر. شلون أشتغل؟ أريد طير، لأن أنا من جبتها، أول ما جبتها اشتغلتها على طيور الظهر، صعدت العصر وطيوري اكو عندي يعني حالات صار لي شهر اعالج بيها وانظف واريد عيونهن تصير، ما صارت. فخليت لها الظهر، الله شاهد، صعدت العصر ناشفات يعني كم ساعة. فما اريد بس كلام، هاي اريد اجربها بنشر، انشر حالة راح اعطيها للحالة حتى يكون توثيقها 1,000,000%، مو 100%. هاي القطرة 1,000,000%. انشر قدامكم، اخلي القطرة على العين واجيها العصر او ثاني يوم اصورها نفس الوقت، انشر هذا الفيديو واجي العصر همتين انشر لكم فيديو الحالة مالتها شلون صارت. هاي القطرة انا جربتها فول، بس اريد اجربها بعد اوثقها ازيد. احنا شغلنا كله صدق، يقول النجاة في الصدق، اذا ما تصدق ما تنجح. واسمنا كلش غالي، اسمي كلش تعبان عليه، والكل تعرفني، اغلب العراق يعرف بشير المسلماني شنو. انا غايتي فائدة الجنة، يعني خو نحب نرباح، نحب نستفاد، بس الله شاهد يعني فالشغلات بسيطة على مود لا اكلف الجناي. لو حالي حال ما اريد اذكر احد ولا اريد اسيء لاحد، لكن اقول كلمة واحدة، المروة حلوة. الجناي تعبان هلكان، مو ملياردير من تجي وتقطع 200 و300 ألف دينار، حرام. ويا ريت يستفاد، ياخذ 200 وال 300 ألف دينار ويحطن على السوء الحالة. وما اريد احكي غير حكي وانتقد احد، والكل تحقد علي والكل يراسلني وانت كذا وانت كذا. اخي المروة حلوة، مو هيك، مو هيك يعني شركات، وما اريد اذكر اي اسامي، الله يرزق الكل، بس اقول لكم المروة حلوة، ديروا بالكم على كيف، مو هيك. فاخوان هم ما اريد اذكر اي واحد، انا علي بروحي، انا علي بروحي، علي بمنتجي اللي اطلعه وابيعه للناس، هاي مصداقيتي، والكل قاعد تجربني، والكل الحمد لله والشكر، ودا اتواصل ويا الكل. والله نص الليل اقعد، غبشه اقعد، ظهري حتى النوم مو طبيعي يعني دا يصير بالنسبه لي، نايم وراسلوني واقوم افتح الموبايل واجاوبهم، والكل خلي ترد بالتعاليق صح لو غلط، الا نايم فد نوبه ما حاس، هاي بعد تعذروني، ما دا اعبر واحد يعني بس يرمش لي ادق عليه، اتابع وياه اول باول الى ان حمامه يصير okay سليم ويقول لي رحم الله والديك، انا قلبي يبرد والحمد لله والشكر، وانا اللي اتشكر. واطلب اقول لهم يابا نشروا فيديوهات، انت من حالتك صارت زينه بالبدايه، يعني هذا عتبي انا عتاب يعني اخ، ليش من تجيني انت تقول لي بشاربك ومروتك ورحم الله والديك، ليش من اني انقذك وهو كله باذن الله بفضل الله، مو بفضل بشير المسلماني، لان ذني اني مو هو توفيق من الله خلاني انا، ولا هاي مو شغلتي، بس حبيتها ومن خلالي فدت العالم. انت ليش ما يعني تكافئني، يعني تنشر لي فد فيديو؟ اكو كم واحد ممنون من عندهم نشروا، ليش انت ما تنشر؟ بس وقت العازة بشير، ورحم الله والديكم، شكرا جزيلا، مع السلامة.